السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع غاية وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم وصفه تاع صابلي بزاف شباب. هنايا درت 500 غرام تاع زبدة، انا كانت عندي هذه فلوريال، درت رشه تاع الملح، درت زوج كيسان تاع سكر ناعم، درت la vanille، وهنايا ما كانش عندي مبشور تاع الليم، عصرت نص حبه تاع الليم، وزدت هنايا l'extrait تاع ال banane عطر الموز، غادي يعطيه بنه كيما هذاك الصابلي اللي نشروه من برا، يعطيه goût بزاف شباب. وهنايا خلطتهم مليح، ومن بعد زدت ربع حبات تاع البيض، دخلوا مليح هذاك البيض مع هذاك السكر والزبده. ومن بعد عندي كاس تاع الزيت زدته ثاني وخلطتهم، وكاس تاع المايزينا، خلطوهم مليح. ودرت هنايا كيس تاع خميره كيميائية، و بديت نلم في العجينة تاعي بالفرينه. هنايا لا كان الحمان بزاف ولا لا كان الصيف ديروا غير نص paquet تاع خمارة. دخلت مليح هذيك الفرينة، كما تشوفوا العجينة ما تكونش يابسة بزاف، تكون طرية باش الصابلي تاعكم يجيكم طري وما يجيكمش يابس. هذه دائما نقولها لكم، العجينة كي تيبسوها الكاطو يجيكم يابس. هنايا كما دائما عودتكم العجينة تاع الصابلي ديروا sachet وحلوا العجينة تاعكم باش السطح تاعكم ولا تاع الحبة ولا الكاطو تاعكم من الفوق يجيكم مملس. وتاني ما تقعدوش à chaque fois تزيدوا في الفرينة، العجينة تاعكم تيبس. وهنايا ال sachet كي تطبعوا الحبة تاعكم يعاونكم بزاف باش ترفدوا الحبة بلا ما تخسروا لها la forme تاعها، الحبة كيما ترفدوها كيما تحطوها. انا درت هذا مدور، التومه طبعوها باي طابع كان عندكم. ال plat هنايا رشيته بشوية تاع فرينه، وغادي ندخلهم فرن مسخن 180 درجه، شعلت عليها من التحت، كي يحمروا من التحت شعلت عليها من الفوق. هنايا من الفوق حمروهم شوية مشي بزاف. انا الكوشة هنايا طيب لي جهة بجهة من الفوق، تسمى كاين حبات كي نغفل عليهم نلقاهم حمروا بزاف، بصح كي تحمروه غادي يجيكم مرمل، كي تاكلوا الحبات تاع الكاطو تاعكم ولا تحسوهم مرمل في الفم تاعكم، تاني يجي شباب. وبعدا خلوا الكاطو تاعكم يبرد في ال plat بلا ما تقلعوا الحبات، خاطش كي تقلعوا الحبات وهما حاميين وتنقلوهم ولا ديروا حبه فوق حبه وتعواج هذيك الحبة غادي تخسر ثاني la forme تاع الكاطو. هنايا بعد ما بردوا هذوك الحبات رشيت عليهم سكر ناعم كيما شفتوا. وهنايا كنت درت ال confiture، هنايا كان عندي تاع الكرموس كنا مطيبينه حب، ميكسيته ودرته في الحبات تاوعي. هنا لا كان عندكم تاع مشماش ديروه كيما هو، ولا زيدوا له شوية تاع ملون، ولا ديروا اي confiture كان عندكم، même Nestlé ولا طوفيا تاني يجيكم بزاف شباب. كانت هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم. ما تنساوش ال j'aime la vidéo، وديروا لي خلوا لي تعليق، وبارطاجوا la vidéo مع احبابكم.